شعريا جميل، وأنا أهنئك وأجيزك. من سلطنة عمان عبد الله الكعبي، مشارك في الموسم الثالث لأمير الشعراء. ذهول وأنت تسير مع الباصي، كيف تخلص عينك من حضرة النيل رغم الجمال. تسر لنفسك هل من وحيد يشاطرني كل هذا. تثبت نافذة الباصي عل النخيل تسمر تلويحها، أو تكف قليلا عن الارتباك. لعل حديقة زيتونة ستحن إليك فتضبط صورتها مرة للسرور وأخرى رجوعي. لقد أعجبني هذا النص كثيرا وأهنئك عليه وأجيزه وأتمنى لك التوفيق. شكرا. في الواقع أنا كنت أحدق بصورة يعني أو أحدق مشدودا إلى هذه الصورة في البداية حينما تقول ذهول وأنت تسير مع الباص، كيف تخلص عينك من حضرة النيل رغم الجمال. هذه البداية جميلة، لكنني فيما بعد وجدت نفسي تنشطر إلى عدة اتجاهات وإلى عدة أبواب، ولا أستطيع أن ألملم شتات الصورة. على كل هذا النص في بعض الملمحات الشعرية وأنا أجيزه وأتمنى لك التوفيق. سعيد بهذه الإجازة وهي خطوة جميلة تحسب في مسيرتي إن شاء الله الشعرية. بالعكس أنا راضي تمام الرضا، يعني مسألة يعني اهتمام باللغة أو هذه الاختلافات هي ظاهرة صحية وطبيعية جدا يعني. والنص إذا لم يكن مختلفا عليه يبقى نص هزيل، ولكن لما يكون نص يحدث في شق وفي خلاف بين الناس هنا تبرز أعتقد يعني أهمية النص وجماله. لجنة التحكيم لا تكتفي بالإجازة أو عدم الإجازة، ولكن أيضا تسدي النصائح للمشاركين. وليالي التي أسهدتها قد غفى النجم.